هي حنبلي حنان اللي هو راجلها قادري سيد احمد، هي ال dossier نتاعها من 2009 وراجلها ماشي خدام ويعرفوه كاع. درك المشكل ما قبلش الاستقالة تاعها ورفضها وقصاوها من السكن، واليوم دارت plaisir وخير كبير malgré الشيبانيه تاعي عندها 70 عام وطاردينها الورثة، 13 ورثه كاريه معاها في نفس ال bâtiment وكاسمين الكرا. est-ce que هادي وين غادي يروحوا كيما هاكوين بها 70 عام وقاصينها 13 ورثه وال jugement خارجه بال jugement، وراني دافعه الطعن باللي الشيبانيه راه عندها ال jugement والدار راها في l'enchère في المزاد. هادي وين غادي تروح؟ قالوا هذا الانسان اللي خرج في الليستا عنده 24 عام عازب، هذه حاجة الاولى، وبوه مستفاد على زوج خطرات، مستفاد في تلاق في اللوزه ومستفاد في العشبيه. راحوا للوالي كي ال maire، حتى ولو كان يقصر الشيبانيه تاعي نهضر على الحق وراهم يسمعوا لك راني زدت في الهضرة. الوالي تحايلوا عليه parce que الوالي راح بالشفقه نتاعه قال له عطوه لهذا اللي عنده 24 عام. الشيبانيه تاعي شكون اللي اولى، هو ولا الاخر اللي على بوه مستفاد زوج خطرات وبايع وكالي دراهمهم؟ اليوم من ال dossier تاعه ما طعام يدي 24 عام. الشيبانيه تاعي انا وين تروح ان شاء الله؟ مع عندها بالوثائق تاعها قانونية باللي مطروده برا، والشعب ها هو لا من 2009 وراهم النقاط، وراهم التنقيط، وراه الحق وراه العدالة. والحمد لله احنا ماذا بينا النداء تاعنا يوصل الرئيس عبد المجيد تبون ويوصل الوالي تاعنا للتحقيق والتجميد. والشاف الدائرة راه يقول باللي ما نقبل حتى الطعن تاعكم وما نقبل حتى هضره. احنا سكان بلديه الامطار نناشدوا السلطات باش التدخل في اصلاح القائمة السكنية هذه، يديروا لنا تحقيق، يشوفوا لنا اللي يستاهل يدي واللي ما يستاهلش ما يديش. احنا رانا ساكنين في الامطار ابا عن جد، حنا رانا كما يقول لك اللي راهم ساكنين 17 واحد في 80 متر، علاه ما عندهمش حق؟ حنا شاف الدائرة فايت هو وال maire يشوف لك عندك première يقول لك لا هذا عنده تسع، دخل شوف الوضعية تاعه على 700 سكن تخير غير 40 واحد تدخل عندهم. على هذو ماشي مواطنين ما عندهم السكن مساكين، ما عندهاش الحق يدخل؟ عندها الحق يدخل ويشوف ويتبع. سكان بلديه الامطار رانا هنا نناشدوا في السلطات باش يعاونونا. حنا المشكل تاعنا راه عندنا الاولى مع ال maire تاعنا. ال maire تاعنا انا كي نمشوا عنده يقول لك اودي انا خاطيني المسؤولية، راه الشاف دايرة. واول نقطة جات للامطار الشاف دايرة يدور عندنا احنا في البلدية تاعنا، هذه كاع ما كانش. وكاينين وحنا ماناش نحزوا في هذو راهم في la liste، ولا حنا نقولوا باللي هذو اللي داو السكاني ماشي باه نطعنوا فيهم، ولا حنا انا نقول لهم تدخلوا في هذا المشكل تاعهم. حنا عندنا واحدين nouveaux mariés واحد. من بلديه المطار نزلوا هذا ال maire وهذا الشاف دايرة خويا، هذه la liste نطالبوا باش تجمد، ما قنعتناش. كاين ناس اعضاء دخلوا عند شاف دايرة قالوا له قنعنا بن هذه la liste، قال لهم اودي بغيتوا تقنعوا ولا لا قنعكم. صاي حنايا كاين دوسيات، انا dossier تاعي من 2005، كاين الناس اللي من 2005 ثلاث عائلات في دار واحدة. تدخل عنده في الاول باش يليكيديك ويقول لك اودي ان شاء الله اولوية ليك، كي تعاود تولي تريكلامي. انا دخلت عنده deux fois خاطر مين بغيت نولي عنده قال لي ما تعاودش تجيني. هدرت معاك في ال dossier تاع السكنة، هدرنا قلت لي شا كاين شا ما تعاودش تجيني، ولا يهددنا. هذا ال maire تهدر معاه يقول لك انا خاطيني، تهدر مع الاعضاء يقول لك احنا خاطينا. دوك حنايا ما فهمناش لمن مع من نهضروا مع من. تهدر دير حاجة من راسك تتنرفز يباسيك، كي دير ما تسلك. يا خويا احنا نطالبوا هذا الوالي والاعضاء تاعه يا خويا يدرسوا هذه اللجنة، واللي عنده حق يستاهل.